واسطه. فهمت. عندك هيلتي؟ ما عنديش لا والله. طب بص، انت كده مش هتعرف تكسر فيها. انا بقول لك لو قعدت 3 طوب يكسر شويه محاره، لكن ده ما اتعملش عشان خاطر يكسر خرسانه ابدا، الا اذا كانت الخرسانه خلصانه، يعني هتقع. لا هي مش خلصانه. ما انا عارف ده لازم هيلتي يا ريس. فانت سيادتك هتعمل ايه بقى؟ هتفتح لنا حته قد كده بالهيلتي وتصورها وتبعتها على الواتس. نطلع بقى نشوف السقف من فوق وبعدين ناخد القرار. طب هو حضرتك يعني مبدئيا شايف ايه طيب؟ ست مشكله مشطب تشطيب ما هي المشكله عشان نعيد الكلام ده تبني. لا بنا، لا مفيش بنا اساسا في مصر. الدنيا نفسها يعني مش مفيش بنا. مشكله ان الخرسانات دي بتقع وبتقع ما بتديش انذار وبتعمل مشاكل بنت كلب. في ناس ماتت وناس اتكسرت وناس في المستشفى لا يا باشا، لا ما تشغلش بالك، كل ده سهل. انا اتخضيت، انا قلت هشوف حاجه تانية. لا ده طبيعي، ده طبيعي، بس ده بيعدي ميه. أيوة. ده هيتعزل. دي بقى الاوضه يا باشمهندس اللي تحت. لا لا عادي، الكسور دي هي دي اللي عدت الميه، لكن ده مش معناه ان ده مكان. انت فاكر المطر الشديد؟ اللي هو على 3 ايام. لا على 3 ايام كان هنا مكوم هنا كومة رمله. طب وانت من بعديها ليه؟ بعدها شلت. لا ليه لا ما هو ده غلط. لا وكان السقف ده من تحت هو فعلا فلات سلاب. يعني طبقه فوق وطبقه تحت. طيب احنا بقى هتفتح لي برضو الحديد اللي فوق ده. معنى كده انا هعدي السقف الاثنين؟ لا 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 ده بينه وبين بعضهم 20 سم. انا مش عايزك توصل للكلام ده. انت هتقشر، ده حديده فوق وده حديده تحت. انا مالي اوصل بالاثنين ليه؟ انت هتقشر بس من فوق كده وتقشر من تحت. اللي احنا ننزل الحديد اللي فوق حديده فوق حديد تحت. ليه؟ لان انا هعالج حديد، انا مش داخل اعالج خرسانه. خرسانه سليمه زي الفل. امال هو التدعيم ده اتعمل ليه؟ اتعمل عشان خاطر الخرسانه كويسه وانا داخل اغير سيخ حديد واطلع بس، زي العمليه الجراحيه. احنا يعني مش هنقدر ناخد قرار غير لما نشوف الحديد وضعه. طبعا. وهقول لك دلوقتي القصه 1 2 3 بحيث انك انت لو لقيت الحديد بالحاله الفلانيه يبقى عايز تاخد القرار تبقى معاك الدنيا فيها ايه. وصلت؟ يعني هقول لك التكلفه يعني. تحت ده، ما انت بص صلى على النبي، لقينا الحديد هنا بايظ ولقينا الحديد بايظ تحت. احنا قلنا هنطلع فوق هنكسر ده كله قشره، هنشيل القشره دي ونلغي لك الايه؟ الحديد، ونغطي مكانه طبقه كده نظيفه بحيث ان يجي المهندس يعزل عليها بعد كده. ده في الشقه السطح كله. ما احنا مكان ما نشوف بقى انت اللي هتفتح وتقول. انت هتقشر في كل مكان، في كل اوضه او كل صاله حته صغيره كده. صغيره نبين الحديد اللي فيها. وانت اللي هتاخد القرار مش انا، خلي بالك مش تبقى عارف، مش انا. بس هو الموضوع مقلق شويه. الحاج بقى انت عارف. بص يا سيدي، بس هو مش هنا النهارده، عنده بص يا سيدي، في حته ثانيه. انت النهارده هتعمل بكام وبكره هتعمل بكام، هي دي اللي تفكر فيها. وكده كده الحديد طالما دخل فيه ميه هيجي اجله الحديد. ليه؟ هو دي طبيعته، دي معادله كيميائيه ومفيش حاجه بتوقفها. حتى اللي بيروح سواء استشاري ولا دكتور وبيدي توصيه ان احنا نصنفر وندهن، ده بيبقى حل مؤقت لان مفيش حاجه بتوقف المعادله وبيرجع يشرخ تاني. لكن احنا ما بنوقفش عند النقطه دي، احنا بنعدم الحديد ده خالص، ان احنا نعزله عزل تام ونعمل شبكه جديده. يبقى انت كده جددت السقف من جديد. عشان كده ما بنقولش ترميم، بنقول تدعيم منشأ.